إن الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، والصلاة والسلام على محمد بن عبد الله الأمين وعلى آله وأصحابه وأزواجه أجمعين، أما بعد. فقد قال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد نظرا إلى الأوضاع الراهنة والظروف الطارئة، هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. وقال أيضا قبل هذه الآية: يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون. أيها الأفاضل، ويا طلبة العلوم الدينية، ويا حامل القرآن الكريم المنزل عن النبي صلى الله عليه وسلم، ويا والذين فوض إليهم مسؤولية هامة عن هذه الأمة المحمدية، إذا استعرضنا الأوضاع الراهنة وألقينا النظر على هذه الظروف الطارئة نظرة عابرة، وجدناها ممتلئة بكثير من العراقل التي يواجهها كل متنفس وكل هاب وداب يؤمن بالله سبحانه وتعالى ورسوله. والعراقل التي لا تزال تلقى في سبل الطالبين وفي سبل المهتدين لله سبحانه وتعالى، لأنهم كانوا يؤمنون بالله، لأنهم كانوا يؤمنون بالرسول، لأنهم كانوا يؤمنون بالحق، لأنهم كانوا يؤمنون بالصدق، لأنهم يؤمنون بالأمانة، لأنهم يؤمنون بالوفاء بالعهد. من أجل ذلك إنهم يواجهون هذه المشاكل، من أجل ذلك إنهم يواجهون هذه المصائب، من أجل ذلك إنهم يواجهون هذه العراقل حظوا بحظو ونعلا بنعل وقدما بقدم، صباحا ومساء، ليلا ونهارا، شرقا وغربا، شمالا وجنوبا. وإلى هذه البيئة تشير الآية القرآنية التي تلوتها آنفا: يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون. وكما أشار إليه الشاعر الجليل العلامة إقبال في بيته الأردي، وسامحوني يا أيها الإخوان أن أذكر أمامكم ذلك البيت في لغة الأردية: ستیزا کار رہا ہے ازل سے تا امروز، چراغ مصطفی سے ہے شرار بولہبی. يعني إن هذه المشكلة لم تكن عجيبة ولم تكن محدثة، بل إنها توجد منذ خلق الله سبحانه وتعالى سيدنا آدم عليه الصلاة والسلام ورسوله نوح
ورسوله هود وصالح وشعيب وموسى وعيسى، وهكذا دواليك. وهذا الرسول الذي نؤمن به، الذي يؤمن كل العالم، يعني محمد صلى الله عليه وسلم. وهؤلاء الشياطين لا يزالوا يوجدون في كل زمان من الزمن، في كل عصر من العصور. وإنكم قرأتم أن فرعون كان موجودا، أن هامان كان موجودا، أن قارون كان موجودا، الذين ظلموا واضطهدوا كل من آمن بالله وكل من آمن برسوله. وكذلك أنكم قرأتم أن العدو الشديد المعنف أبا جهل وأبا لهب الذي كان عما لرسول الله صلى الله عليه وسلم، وشيبة وعتبة، مثل هؤلاء الشياطين والديوسين إنهم كانوا أيضا موجودين في عصر النبي صلى الله عليه وسلم. إنهم قد ألقوا عواقل ومشاكل ومصائب في سبيل النبي صلى الله عليه وسلم، وإنهم عاضوا كل من آمن برسوله صلى الله عليه وسلم. وكذلك اليوم نحن نواجه هذه المشكلة، نحن نواجه هذه المصيبة. وكل من قام بإعلاء كلمة الله سبحانه وتعالى، كل من قام برفع كلمة الله سبحانه وتعالى إنه واجه في كل زمان. فيا طلاب العلوم الدينية، إنني أوصيكم وأوصيك نفسي أيضا، وأوصي نفسي أيضا أن أصبر المصابرة والتوكل توكلا كاملا على الله سبحانه وتعالى. الله سبحانه وتعالى ينصرنا إن شاء الله، ينصرون على الظالمين، ينصرون على الديوسين، ينصرون على المضطهدين، ينصرون على الذين يريدون استئصال الجذور الإسلام، ينصرون على الذين يريدون تهديم قلعة الإسلام التي بناها النبي صلى الله عليه وسلم. الله سبحانه وتعالى ينصرنا على الذين يريدون تقطيع جذور الإسلام التي غرسها النبي صلى الله عليه وسلم، والتي تعهد بها الصحابة رضوان الله عنهم أجمعون. يا أيها الناس، إن الأمة المحمدية في أمس حاجة إلى رجل مثل سيدنا أبي بكر رضي الله تعالى عنه، الذي قال مضويا مجلجلا حينما امتنع الكفار عن أداء الزكاة، إنه قال: أينقص الدين وأنا حي، أينقص الدين وأنا حي، أينقص الدين وأنا حي. يا أيها الطلاب، إنني أقول لكم مجلجلا، إنني أقول لكم مصرحا، عليكم أن تعدوا أنفسكم مثل سيدنا أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه، مثل سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه. أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.